السلام عليكم. هو ممكن الممثل او اي فنان ايا ما يكن ايه هو نوع فنه يوصل لمرحلة من مراحل الجنون بسبب الفن او بسبب التمثيل؟ باختصار وبشكل صريح جدا، اه لو انت تعايشت مع الشخصية اللي انت بتعملها او مع الفن اللي انت بتقدمه بنسبة 100%، نسبة ان انت تتجنب بسبب الموضوع ده بتبقى عالية جدا. لو انت بتعمل تدريبات بتاعت التمثيل اللي ليها علاقة بالخيال والارتجال والتركيز وسرعة البديهة، وايا ما يكن ايه هو نوع التدريب اللي انت بتعمله، تعايشت معاه 100% وفي نفس الوقت ده أثر عليك في حياتك الشخصية، طبعا نسبة ان انت تتجنب تبقى 100%. فباختصار انت ما ينفعش ان انت تتعايش مع الدور اللي بتعمله بنسبة 100%، لازم تتعايش معاه بنسبة 70%، وبتكون مدرك وواعي للاشياء بنسبه 30%، ومدرك انت مين ومدرك للحظه اللي انت فيها. لما بتيجي تعمل تدريب لازم تفصل عن ان التدريب ده بتعمله للتمثيل وان التدريب ده للحياه. يعني في تدريبات بتفيدنا في الحياه الشخصيه جدا، ولكن في تدريبات ما ينفعش تعملها في الحياه الشخصيه او ما ينفعش ان هي تفيدك في الحياه الشخصيه، لازم تكون للتمثيل او للفن اللي انت بتقدمه. فمهم جدا لما تيجي تمثل، انت كممثل تفصل ما بين حياتك الشخصيه وما بين التمثيل، وفي نفس الوقت انت مدرك لنفسك ومدرك للي انت بتعمله كممثل. الحاجة التانية ان التدريبات ما ينفعش ان هي تأثر عليك بنسبة 100% في حياتك. هي هتأثر كده او كده يعني، بس ما ينفعش ان هي تأثر بنسبة كبيرة، عشان ده خطر جدا. ايا ما يكن انت بتقدم نوع فن ايه، ايا ما يكن انت مبتدئ محترف، ايا ما يكن بادئ امتى، وارد جدا ان انت تتجنب سبب الموضوع ده لو انت ما اخدتش بالك. فمهم جدا ان انت تاخد بالك وتركز في الحاجات دي، عشان الموضوع ما يبقاش خطر عليك وانت داخل اصلا عشان بتحب الحاجة، فالحاجة تقلب معاك العكس. وبس كده، خلي بالكم. واي حد عنده اي مشكله، حد عنده اي سؤال، يدخل يسالني على الفيسبوك. هسيب لينك الفيسبوك تحت عندي صندوق الوصف، ادخل اسال على طول. وبس كده، اعمل لايك وشير عشان الفيديو يوصل لاكبر عدد ممكن، واشترك في القناه وفعل زر الجرس عشان يوصل لك كل جديد. السلام عليكم.